خويا mécanicien ياك؟ واش بالك؟ اسمح لي، حيت انا يلاه خديت ال permis، ما عارفش الميكانيك. دابا خسرت لي الطوموبيله وكتبقى غادي في الطريق كتبقى تسمع طق طق طق، ما عرفتش مناش. الموتور موتور. لا، انا عندي طوموبيل ماشي موتور. سمعت طق طق الموتور. ولا راه انا عندي طوموبيل، حيت بابا ما يشريش لي موتور، شري لي طوموبيل. وشنو هي الطوموبيل؟ هاي. تبان. يلا زيد، طوموبيل راه ماشي موتور، اجي. خويا، هذا هو الموتور. الطقطيق اللي كتسمع جاي من هنا، من الموتور ديال الطوموبيل. ما عارفش انا، حتى يلاه خديت ال permis، هذا الشيء ما عارف. غيخصك بوجي. هكا واش ضروري هادشي؟ ما نقدرش في ال permis. لا، ماشي تبوجي صاحبي، خاصك bougie pièce كتباع، غتجي غنبدلوها rechange، غنركبوها باش تمشي ما الطوموبيل. عارفش، انا ما كنتش عارف شي هادشي، قلت لي bougie bougie. واخ صافي، ماشي مشكل، انا غنمشي نجيب البوجي وغنصايب الموتور وغنصايب الطوموبيل، ما غتبقاش تسمع الطق. غتكون عندك واحد ساعتين ديال الخدمة بحال هكا. بزاف، انا راه غادي قاري، غنتعطل على المدرسه. ما كاينش اللي يجي يوصلك؟ اه كاين بابا. motorisé؟ لا، عنده طوموبيل. صاحبي، الا تركب في الطوموبيل انا غندفعك حتى للخدمه، مزيانه؟ اه صافي، ماشي مشكل، خاصك تشوف شي ثلاثة الناس باش توليو اربعه. علاش؟ حيت طوموبيل رباعية الدفع. صاحبي آه! اجي نعل الشيطان اللي غينتحر.